السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. كنتمنى الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال. كنتمنى الناس اللي كيزوروني لاول مره يشتركوا في القناه فضلا وليس امرا. والسيمانه اللي دازت درت لكم الكيكه نتاع الاناناس اللي عجبت العديد منكم، وقلت لكم بان هذه السيمانه ان شاء الله غادي نصايب لكم واحد الكيكه نتاع التفاح. وانا عند الوعد ديالي انا غادي نصايبها قدامكم. هنا كاين درت 3 ديال البيضات متوسطه الحجم، وضفت عليهم رشه ديال الملح. غادي نخلطهم شويه وغادي نضيفوا عليهم ساشيه نتاع الفاني من وزن 7 غرام. وفي نفس الوقت غادي نضيفوا 200 غرام نتاع السكر ولا 170 غرام للناس اللي ما كتبغيش ان الكيكه ديالها تجي حلوه. هنا كاين درت 100 غرام وغادي نضيف 100 غرام اخرى. كنحركو مزيان ودابا غادي نضيفو 100 مليلتر نتاع الزيت. كتشوفوا كنعبر انا بهذا الكاس تاع العنبه الصغير. هذا الكاس نتاع العنبه الصغير كيف قلت لكم كيوزن 100 مليلتر، يعني درت 100 مليلتر نتاع الزيت. غادي نضيفوا عليهم دانونه مسوسه. تقدوا انكم تضيفوا نتوما يعني دانون يعني يكون حلو ولا باي نكهه. انا دائما كنفضل انني نضيف في الكيك، يعني الكيك نتاعي اللي كيف كتشوفوا كنضيف دانون مسوس. صراحه كيعطيني نتيجه رائعه وكيجي يعني مصوص من الداخل وكيجي ناشف وكيجي في نفس الوقت طالع. هنا غادي نضيفو 15 غرام تاع خميره نتاع الحلوه. وغادي نضيفو 350 غرام نتاع الدقيق الابيض، ما يعادل 3 ديال الكيسان ونص. هاد 3 ديال الكيسان. وغادي نضيفو كيف شفتوا معايا نصف كاس. هادي نخدموهم مزيان بالطراب، يعني الطراب اليدوي، يعني تقدروا تستعملوا الطراب الكهربائي ولكن يعني ما يحتاجش. هنا كنشدو جوج ديال التفاحات ولا الكميه اللي بغيتو. هنا كان انا عندي تفاحات صغار، غادي نقلع لهم القلب. هنا كاين انا فضلت هذا التفاح الاحمر حيتاش من غادي نستفوه الفوق غادي تشوفوا يعني الشكل كي غادي يجي. وبالنسبه للطريقه يعني غادي نقطعوه على هذا الشكل، على هذا الشكل، يعني يجي بحال هكذا. هذا هو الشكل اللي غادي نقطعوا عليه التفاح ديالنا. وراني طلعه واحد الفيديو غادي نخليه لكم في صندوق الوصف ان شاء الله، نتاع الكيكه نتاع التفاح المقلوبه، غير بيضه واحده وبدون فرن. كنديروها غير في المقلاة، كتجي حتى هي لذيذه بزاف وكتجي معلكه. هذه كتجي معلكه من الداخل. بالنسبه للناس اللي كيبغيو الكيك كيجي ديالهم معلك، غادي نخليها لكم ان شاء الله. اللي كانت مهتمه تشوف الفيديو. غنشوف واش غيقدني هذا الشيء عاد ونزيد التفاح الاخر.
هنا القطر نتاع المول 26 سنتيمتر اللي فيه، غادي ندهنوها مزيان بالزبده باش هكا كنيفيتيو ان واخا هذا يعني ما كيلصقش الكيك، ولكن هكا حسن. هكذا كنضمنوا 100% انه ما غاديش يلصق. وفي نفس الوقت يعني حنا كنصايبو غادي نديرو شويه الزبده، واحد جوج مغارف نتاع الزبده كيذوبوا، نديروهم في الكاسرونه ولا المقلاة ونخليوهم كيذوبوا. هنا كيف شفتوا بهذيك الطريقه. الخليط ديالنا ديجا خلطناه في الاول كيف كتشوفوا، يعني هذا هو. هنا كيف كتشوفوا يعني من بعد ما قدينا الخل تاعنا غادي نحاولوا نديروا دابا التفاح بحال هذا الشكل. غادي نخشيوه هكذا، هذا هو الشكل اللي غادي نديروا به التفاح ديالنا. لا مازانيش، يعني خاصني نعاود واحده اخرى، يعني تفاحه اخرى. هنا كندير قطعت واحد القدر كافي من التفاح وكنحاولوا نحشيوهم حتى لتحت باش هكذا يعني يشدوا لنا الشكل نتاعهم. يقعد هذا هو الشكل نتاعهم ان شاء الله. صافي هنا كنبقاو نخلطوا بحال هكذا. بحال هذا الشكل. هنا من بعد ما شديت الزبده اللي مذوبتها من قبل غندهنوا بها بحال هذا الشكل التفاح نتاعنا. هنا كيف كتشوفوا يعني من بعد ما درت لها هذا الشكل غادي ندخلها للفران ونخليها طيب على درجه الحراره 180. وغادي نقول لكم من بعد ما طيب لي غنقول لكم شحال ديال غنشعلوا لها غير من التحت في الاول، وغنقول لكم شحال ديال الوقت غتاخذ ليا في الطياب. الوقت اللي خدات ليا في الفران 45 دقيقه. 40 دقيقه كانت النار غير من التحت، و5 دقائق التاليين شعلت ليها النار من الفوق باش تحمر. بالنسبه للتزيين انا اختاريت انني نزينها بشويه ديال السكر كلاص. التزيين كيبقى حسب الاختيار. وإلا وصلتوا حتى لهاد النقطه من الفيديو كنقول لكم شكرا على مشاهده الفيديو. كنتمنى تشتركوا في القناه الا ما كنتوش مشتركين، كذلك مثال توصلوا هذا الفيديو لاكبر عدد من اللايكات وتبارطاجيوه مع الناس باش تعم من فائده. شكرا للجميع. بعد ما قطعناها كيف شفتوا يعني من كتنفخ لنا هاد الكيكه كتجي منفوخه وكتجي عاليه، يعني داك التفاح كيقعد كامل الداخل ديالها وكيجي معلك وفي نفس الوقت كيجي طايب وكيجي كراميليزي، كيجي زوين بزاف من كناكلوه.